السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. أما بعد، تلاميذ الأعزاء ودائما مع السنة الخامسة نواصل سلسلة الدروس، واليوم ندخل في درس غرامير. ونحاول من خلال هذا النص نراجع دروس السنة الرابعة ونكملوا. وهذا الدرس اليوم بسيط، نبدأ بالبسيط باش نوصلوا للأصعب إن شاء الله. دونك نقراو لي فراز. La gazelle vit dans le désert. La gazelle vit dans le désert. الغزالة تعيش في الصحراء. تعيش في الصحراء. Le chameau a deux bosses. Le chameau هو الجمل. والجمل اللي نسموه لو شامو هو اللي عنده زوج، عنده دو بوس ماشي وحدة، دو بوس. اللي عنده وحدة يسموه لو درومادير. وهذه المعلومات راهم في الكتاب. ان شا بوا دو لي. ان شا بوا دو لي، قط يشرب الحليب. ان شا بوا دو لي. اون شيان ابوا. كلبة ماشي كلب، كلب نقولو ان شيان. الفيمين المؤنث تاعو نقولو اون شيان ابوا. الكلبة تنبح. دونك نروحو لا بروميير فراز. La gazelle vit dans le désert. La gazelle vit dans le désert. هنا باه نسألو على لا غازيل. نسألو على لا غازيل. نعطيكم سؤال. Qui vit dans le désert. كي نقولو qui معناتها من شكون من. الوغ الجواب تاع كي اللي هو لا غازيل هذا نسموه سوجي. سوجي هو الفاعل ونرمزو له بالاس، اس ماجيسكول نكبروها، اس ماجيسكول. سوجي. لا غازيل سوجي هي الفاعل. On commence toujours la phrase par le sujet. نبداو دائما الجملة تاعنا بالسوجي. السوجي ما تصيبهش في وسط الجملة ولا في الأخير، نصيبوه في الأول. La gazelle vit dans le désert. La gazelle c'est le sujet. ومن بعد يجي هذاك لو فيرب ومن بعد لي كومبليمون. اليوم اللي يهمنا هو لو سوجي وحده. دونك باه نصيبو لو سوجي نطرحو لا كيستيون كي من. Deuxième phrase. Le chameau a deux bosses. Le chameau a deux bosses. Qui a deux bosses? Je connais un ou deux bosses. Qui a deux bosses? Le chameau. Le chameau. Le chameau, sujet. هو الفاعل. Troisième phrase. Un chat boit du lait. Qui boit du lait? Un chat. Un chat, sujet. هو الفاعل. Sujet. Une chienne aboie. Une chienne aboie. Qui aboie? Qui aboie? Une chienne. Une chienne. Sujet. Donc le sujet est placé toujours au début de la phrase. Le sujet est placé toujours au début de la phrase. Après, من بعد le sujet, نصيبو le verbe الفعل و les compléments الآخرين. Donc نعاودو. نصيبو le sujet, on pose la question qui. On pose la question qui. من. Qui vit dans le désert? La gazelle. La gazelle, sujet. Qui a deux bosses? Le chameau. Le chameau, sujet. Qui boit du lait? Un chat. Un chat, sujet. Donc نفوتو المعلومة واحدة أخرى. بعض المرات
دوكا عندكم في البروغرام تاعكم لا ديسكريبسيون دان انيمال، توصفوا حيوان. دونك كي توصفوا حيوان ما نديروش جمله واحده، ديروا شحال من جمله باش توصفوا هذا الحيوان وتتكلموا عليه غير هو برك. ندو مثال تاع لا غازيل، نقولوا لا غازيل vit dans le désert. La gazelle vit dans le désert. Donc نزيدوا ها نقولوا la gazelle est rapide. معناتها سريعة. La gazelle est rapide. Surtout la gazelle qui تجري elle va très vite. La gazelle est rapide. كل نكتبوا هذو في الفقرة تاعكم، تكتبوا هذه الجملات في زوج. La gazelle vit dans le désert. La gazelle est rapide. شنو نلاحظوا هنا؟ نلاحظوا باللي كاين تكرار. واش هي الكلمة اللي كررناها؟ هي لا غازيل. لا غازيل هنا، لا غازيل هنا. دونك كيفاش نديرو باش نقلعو هذا التكرار؟ دونك في الاول نخلوها التكرار يتقلع في الجمله اللي من بعد، ماشي في الاول. في الاول باش نعرفوا على واش رانا نهضروا، بصح في الزواج لا. دونك لا غازيل شا عندي هنايا؟ عندي لا، كي تكون لا نعوضها هذه الكلمه هذه نعوضها بال. ندير في بلاصه لا غازيل ال، خاطر كاين لا ولا كي تصيبو اون نقولوا لا غازيل ولا اون غازيل. دونك نديرو في بلاصتها ال. دوك كي نقراها لا غازيل في دون لو ديزير الي رابيد. ها هو التكرار راح ساي. دونك كي تكون لا ولا اون في بلاصه لو سوجي لا غازيل لو سوجي نديرو ال. قلنا يسموه برونوم بيرسونيل سوجي ال. نتكلموا على لو شامو. لو شامو ا دو بوس، ونزيدو نقولوا جملة واحدة أخرى. لو شامو est infatigable. لو شامو نسموه سفينة الصحراء. علاه سميناه سفينة الصحراء؟ لأنه لا يتعب. ثاني في هذه عندنا تكرار. التكرار شتاهو اللي راه هنايا؟ التكرار شتاهو؟ هو لو شامو. دونك لازم نقولوا لو شامو زوجة. هنا دروك راه عندنا لو. دونك كي يكون لو الكلمة هذه نعوضوها بإيل. كي يكون لو ولا ان نديرو إيل في بلاصة لو شامو. نقرا دروك لافغاز من بعد اللي قلعنا التكرار. شنقول؟ لو شامو ا دو بوس. Il est infatigable. دروك راهي صحيح. دوك هنا ركزوا معايا غير بسياس وقولوا لي نتوما كيفاش نديرو. نعاود لكم الجملة. ان شا بوا دو لي. في بلاصة ان شا شتا نديرو؟ شتا عندنا هنايا؟ عندنا ان. كي تكون ان شتا ندير إيل. تولي il boit du lait. زوجة هذه une chienne aboie. في بلاصة une chienne شتا ندير؟ عندي هنايا une. هاي وين؟ كي تكون une شتا نديرو elle. نقولو elle. نقولوا une chienne aboie. elle aboie على خاطر كاين une. دونك بالخلاصة كي تكون لا ولا une
لو سوجي نديرو في بلاصتو ال. كي تكون لو ولا ان لو سوجي نعوضوه بإل. نعوضوه بإل. نديرو هنايا دوك مثال واحد آخر. La vache produit du lait. La vache produit du lait. الأولى نصيبو لو سوجي. وراه لو سوجي هنايا. لو سوجي يجي في الأول لا vache. ونطرحو السؤال. Qui produit du lait? Qui produit du lait? La vache. لماذا la vache هي السوجي. ضربك لو سوجي هذا نعوضه بإل ولا ال. إل ولا ال. كي تكون لا. كي تكون لا. لا شندير ندير ال. هي ال. نقولو ال produit du lait. Elle produit du lait. La vache produit du lait. معناتها البقرة تنتج الحليب. نزيدو مثال واحد آخر. Le lion poursuit sa proie. لو ليون شكون هو لو ليون؟ هو الأسد. الأسد شا يدير كي يشوف الفريسة تاعو؟ كي يشوف الفريسة تاعو يصبر شوية من بعد يجري موراه حتى يقبضها. بورسوي معناتها يتبعها يجري موراها. لو ليون بورسوي سا بروا. الأسد يجري وراء فريسته. هذه دونك وي لو سوجي الفاعل. لو سوجي نقولوا كي poursuit sa proie. Le lion هو السوجي. لو ليون هو السوجي. دروك في بلاصة لو ليون شنديرو؟ إل ولا ال؟ إل ولا ال. شا عندنا هنايا لو. كي تكون لو شندير؟ ندير إل. فوالا ندير إل. Il poursuit sa proie. Donc, اليوم رانا تعرفنا في لا غرامير على لو سوجي. وقلنا باللي لو سوجي يجي في أول الكلمة. وهو الجواب تاع كي. Qui vit dans le désert? La gazelle هي السوجي هي الفاعل. Qui a deux bosses? Le chameau sujet. Qui boit du lait? Le chat sujet. Qui aboie? Une chienne sujet. باش ما نديروش التكرار قلنا نعوضوها بإل ولا ال. نعوضو لو سوجي ماشي حاجة واحدة أخرى. لو سوجي نعوضوه بإل ولا ال باه نقلعو التكرار. كي يكون لو سوجي ماسكولين مذكر فيه لو ولا ان. اللي فيه لو ولا ان نعوضوه بإل. كيما هنا لو ليون درنا في بلاصتو إل. وهنا لا فاش درنا في بلاصتها ال على خاطر كاين لا. الخلاصة هاي وين. كي تكون لا ولا اون نديرو ال. كي تكون لو ولا ان نديرو إل. والسوجي دائما يجي في أول الكلمة. والسوجي هو الفاعل. نتمنى باللي فهمتوا الدرس والتطبيق جاكم سهل. إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى درس قادم إن شاء الله.